الطاولات شو في؟ برد تحته لحيوان. الكل منبطحا تحت الطاولات. إذا حدا فيكم ترك راسه فوق على مسؤوليته. رح عدنا 3، 1، 2. يلا ارجعوا اطلعوا، كملوا سهرتكم وكملوا شربكم صحتين وهنا. ومن فز على حيلك. قديش حقها الخبيصة اللي خبصنا لك اياها اليوم؟ على حسابك معلم. ولك هلا بلا فصحنة وكرم فاضي ولا؟ احكي. والله ما حسبتهم. ولك تقريبا قديش؟ شي 50,000. امسك، هي 100,000. ما في داعي معلم، على حسابك. ولكن قبل امسكهم ولا؟ أنا كنت ضجران ومزاجي مقلوب، هيك حسيت حالي بنفس وبرتاح. مشروب الشباب على حسابي، امسك ال100,000. كتر خيرك معلم. حساب الكل واصل. ارجعوا عمرو الطاسة. إذا بدرى إني بعد ما مشيت من هون حدا فيكم مد إيده على جيبته وفكر يحاسب، لألعن أبوه على أبو جده على أبو ستة اللي خلفت أبوه بصرمايتي. عم تفهموا؟ ولك عم تفهموا؟ شغل. لا تؤاخذونا، نزعنا لكم السكرة، بس المزاج الله يلعن أبو المزاج على أبو أبوكم، واحد يقول للتاني. شغلوا لا.